السلام عليكم ومرحبا بكم في واحد الارض ملكية عدليه. الجو تبارك الله، واحد المنظر panoramique. دور تشوف هاد السي منعم، وري لهم هذا المنظر هذا فاش رحنا تبارك الله. قريبه لواد سبو، ما بعيداش هاد الارض هذه حتى ب 1000 متر واد سبو. هانتوما تشوفوا الحجر اللي فيها كله صالح، غير يتلقط غير باليد. هو هذا فيها ثمن مناسب وثمن مزيان، 20 مليون الارض كاملة، يعني همزه. حنا كنقلبوا على الاراضي اللي قريبه عندها الطريق ديالها، ما فيها لا مشاكل لا والو. حنا كنجيبوا لكم الارض اللي صالحه، والهضره اللي كنقولوها ان شاء الله الرحمن الرحيم اللي شفتوه هو اللي غادي تلقاو. الارض هي هذه قريبه لواد سبو، نواحي مدينة المنزل، ما بعيداش عليه بواحد 7 كيلومتر. على صفرو بداك 24 25، وعلى فاس بداك 70 68 كيلومتر. تحياتي لكم. وعندنا هميزات مزيانين في هذه النواحي هذه، فيهم اثمنه مناسبة ورخيصه. مرحبا اللي بغى يفلح. السلام عليكم وتحياتي لجميع مشاهدي ومتتبعي قناة اراضي الخير. اليوم كما قلنا لكم معنا سي منعم، هو هذا ود المنطقة ديال نواحي مدينة المنزل، مطرنا غاز راغنا، يعني البلدان كلهم كيعرفهم وكيعرف البلدان المزيانين. هذه راه قريبه لواد سبو، 5 ديال الهكتار على واد سبو تقريبا. شحال ديال المتر تكون؟ واد سبو ها هو، والبلاد ها هي فين؟ البلاد هي هذه اللي الفوق من داك الدومه لهيه. بلاتي ماشي نمشيو لهنا ان شاء الله. وهذا هو فين هو؟ واد سبو هو هذا. راه عندها الطريق، طريق حتى لعندها ياك اسي منعم؟ عندها الطريق حتى لعندها. وبالنسبة للواد ها هو فين؟ اللي بغى يسقي من الواد يدير الموتور في الواد اللي كيديروا الناس كاملين ويسقي. هاي فين قريبه، ما بعيداش. شحال تكون كاع؟ تكون واحد 500 متر. 500 متر، تكون واحد 500 متر داكشي اللي يكون من الواد لعندها تقريبا. بالنسبة لهنايا كيجي الخروب ياك، الخروب، الزيتون، الزيتون، اللوز، اللوز، أشجار. كيديروا الخضرة. الخضرة، الناس كيديروا الخضرة. جميع البصل، القرعة، مطيشه، فلفله، كلشي كيتدار في هذه المنطقة هذه ما شاء الله. وراه الناس دايرين جريدات. واد سبو هو هذا، المنطقة هي هذه. هذيك راه كانت مبنية، ديك الارض كانت مبنية دار ديال التراب. ياك كانت تما دار ديال التراب مبنية. دار ديال التراب ياك، غير ما بقاوش ساكنين تما، الناس راه مشاو للمدينة وبقات تما ارض مخدومة كتحرث. كتحرث لدابا. لدابا حنا نوصلوا نضربوا فيها شي دوره السي منعم. يدخل تراب. شوفوا على منظر panoramique، داكشي واعر. تحية لسي منعم. تحياتي. كما قلنا لكم سي منعم راه ولد المنطقة، ولد هذه المنطقة هذه من دوار القعدة ولاد حماموش. بالنسبة للطريق اللي كتدخل لها البيستا هي هذه، راها طريق حرشه كتدخل في الشتاء في الصيف في كلشي. وها حنا غاديين مع السي منعم. تحية للسي منعم. قلتي له وصلنا للبلاد ياك؟ هي هذه بهاد الكراكر هادو غادية ياك؟ كما قلتي لي تقريبا واحد 5 ديال الكتارات. 5 ديال الكتارات. الثمن ديالهم كاملين السي منعم؟ ولا مطالب فيهم 20. 20 مليون الارض كاملة. كاملة. واحد 5 كاملة طالب فيها وعندها الطريق. عندها الطريق ديالها. طريق ال piste ها هي. هي هذه. هي اللي كتدخل حتى لعندها. السكر راه مقربين للدار هي هذيك، راه عندها الضوء. ها واحد السكان هما هذوك، راها قريب. بلاتي هي هذه السكينة اللي دار قديمة اللي راها تما، ماشي ديالها هذيك ياك؟ هادو غير جيران. هادو غير جيران. مرحبا. بالنسبة لهنا قلتي لي 5 ديال تكون تقريبا 5 ديال الكتارات. بالنسبة للوريقات ديالها ملكية. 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 وكما قلنا لكم واد سبو هو هذا راه قريب. حتى اللي بغى يدير بومبا كبيرة ولا شي حاجة راه ما بعيداش بزاف. حنا نديروا لها كاع واحد 600 متر ولا بحال هكذا، 500 600 حتى ل 700 متر الواد سبو. راه الصوت ديالو كيتسمع لنا من لهنايا فاش رحنا. كاينين حتى سكان هما هادو قرابين اللي هما هادو سكان ساكنين هنا. بالنسبة للحجر اللي فيها، حجر راه ما غير فوقها غير حجر. ها انت يعني غير باليد. زيد هز عاود شي شوية من هنا خي منعم. ها الحجر راه واخا تشوفها الحجرة، ها ها. ها انت غير محطوط، ما كاينش شي حاجه. يعني غير تنقى وصافي. غير تنقى. تحرث راه كيدخل تراكتور كيحرثها، هذه راه محروسه. هذه محروسه اللي حدا اللي على جنبها بالتراكتور. حتى هي ديالها. ديالها. لا، ديالها محروسه. سير اخي منعم. الارض هي هذه. بالنسبة للجوار هما هادو، الارض مازال مغفوله شويه، ما كاينش هنايا بحال دابا اللي غارس ولا اللي حافر شي بير في l'entourage. ها انتم الارض هي هذه باينة، هذه هي سميتها كركوره نواحي مدينة المنزل، قريبه لمدينة صفرو، 24 23 كيلومتر. الجوار هما هادو. بالنسبة اللي بغى يسول على البير، هانتوما كتشوفوا ما كاين شيء هنا، قريب ليها الواد. اللي بغى يدير بومبا ويجبد. بالنسبة للاراضي اللي قرابين كيكونوا قرابين بحال هادي هما اللي كيستافدوا من الواد، وما اللي الا بعدات بزاف بحال دابا ناخذوا في الراس ديال الجبل ليه ما يمكنش دير انت في شحال ديال الارض، واني هادي قريبه. يعني مادام الواد قريب راه المياه الجوفيه غادي تكون. وبالنسبة للسيد اللي بغى يخدم الارض، كاين السيد اللي عنده الالات داير معاه في الثمن مزيان. كاين السيد اللي يدير معاه مزيان ويخدم لهم الارض احسن ما يكون. صح ما شاء الله. الارض هي هذه راه كانت محروسه. ها انت حتى هادي راه تحرث فيها واحد الدار قديمة ديال الحجرة. ديال الحجرة. دار فين الدار؟ ياك كانوا ساكنين هي فيها. دار ديال الحجرة كانوا هنا الناس ساكنين، كانوا كيهزوا منا الخير ديال القمح، ما شاء الخير الله. ديال الشعير. هذه راها من قياس سي منعم. هذه مخدومة. هذه راه كتحرث. ها انت راها محروسه. الارض مخدومة خادمه راسها. صافي هي هذه قلتي لي وحنا فيها شده حتى الراس السي منعم ياك. راه شاده حتى الراس، حتى الحد ديال ذاك الجبل راه فيه. هي حتى لهناك لديك الشعبة. ياك. وجاية من تما هو دا حتى لهنا. الارض راه فيها تقريبا 3000 حتى 4000 مخدومة. يبقى كاع الشيء الاخر وثمن فيها ثمن مزيان. والسيد اللي خدم لهم هذا الشيء بثمن مناسب. وبالنسبة للقدرون، من القدرون اللي عندها شحال تكون واحد 3 كيلومتر، 3.5. داكشي اللي يكون. تكون ديك 3 كيلومتر. 3 كيلومتر داكشي اللي يكون. تكون ديك 3 كيلومتر. بالنسبة هي كما قلت لي الدار القديمة اللي كانت هي هذه. ها هي فين كانت الناس هاد صحاب هاد الارض هادو كانوا ساكنين هنا. ها هي الدار قديمة. بالنسبة اللي بغى يشري يخرج من هنا الطريق قريبه، الطريق الرئيسية من هنا. ما كاملش حتى كيلومتر من هنا. من تما الطريق. غير هنا حيت جات الطريق بحال اللي دايرة. اما هنايا الطريق الرئيسية قريبه. اللي بغى يشري حيت راه مازال هذا غير الحرش. يشري هذا الحرش يخرج للطريق. يخرج للطريق، يعني يبقى كاين فين يتوسع بنادم. يعني حتى من غير هذه في l'entourage ديالها كاين الناس هنا اللي يقدروا يكونوا كيبيعوها السي منعم. هنا الناس يبيعوا، هاد الناس حدوا يشريوا ويعرفوا هنا شراو ويجيو يعرضوا عليه الناس، حيت الناس هنايا راه ما عندهم ما يدير بها هنايا. ما كيخدموش الناس بسطاء. الناس ما عندهمش المادة باش يخدموا. فيها غير هاد الشوك ديال السدرة. لا لا مزيانه. الشوك ديال الخدمة. كما قلنا الخروب هذه صالحه. هذا حجر، هذا الحجر ها هو فين، هذا الحجر راه ما نابتش، هذا راه غير محطوط. كاين. هذا محطوط. حجرات غير محطوطين. كلها فيها الحجر غير. الحجر ما فيهش ذاك الحجر. يعني اللي ناب هذاك اللي كيكون انتم هي نابت راه من الأرض محروسه. وخذ يصعد. كاين. أرض مخدومة. ها؟ هاكا السي منعم. هاكا السي منعم كمل انت. ها انت شد غير من هنا هكذاك. ها انت يلا سيروا. زيد بين الحدود والخضره. بالنسبة للأرض الحدود ديالها هما باينين، الحدود ديالها باينين. أرض ما شاء الله، التربة ديالها ها هما التربة اللي كتشوفوا. تربه صالحه للغرس 100%. وهذا الثمن راه الثمن جد مناسب. الارض راها مخدومة، ما فيهاش شي حاجة. داك الحجر اللي نابت، ها الارض هي هذه. الارض راه كتحرث بال tracteur. هو القدرة غير هنا دابا قريب. قريبه. ها؟ قريب.